حلو. حلو صوت 3 ده والله حلو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا شباب هنتعلم ازاي نخلص صوت ثلاثي الأبعاد 3D تمام باستخدام برنامج البريمير برو. نعدل يعني في الساوند والصوت ونخليه ثلاثي الأبعاد 3D يعني تمام. الله الله الله. في البداية بس يا شباب عشان نكون بس متفقين أنا هعمل الساوند على الصوت ده، بس يا رب ما يكونش على كوبي رايت. بص يا شباب، طيب أنا هعمل الصوت ازاي؟ الله. وصلنا 5 ثواني. نقسم الفيديو، شايفين دي شانل فول. من هنا هنخلي الليفت يسار شمال، يعني هنخليها 5 مثلا، 5 7 مثلا 6 يعني تمام. كده يبقى يسار. ملحوظة يا شباب، عشان تشوفوا الفرق بين الصوت قبل وبعد لازم تكونوا مركبين سماعة، عشان الصوت 3D بيظهر في السماعة. الله. تاني 5 ثواني هنخليهم يمين تمام. الله الله. ال5 ثواني التانيين هنخليهم يمين تمام. رايت خليناها 5 تمام. رايت يعني يمين. الله. أول جزء خليناها 5 ثواني على ناحية اليسار، تاني جزء خليناها 5 ثواني على ناحية اليمين، تالت جزء بقى نخليها وسط ما بين دي ودي تمام. الله. هنخليها في الاتنين يعني مش هنخليها 3D آخر صوت. توصل 15 بس. توصل 15 بس أوريكم. بس كده تمام. هنخلي دي 5 ودي 5 ليفت ورايت يعني تبقى عالية تمام. نشوف بقى الفرق. هنركب سماعة ونشوف الفرق ماشي. نسمع بقى ونشوف الفرق سوا. الله. جميل. الله الله الله. الله الله. حلو. حلو صوت 3 ده والله حلو. بيديك خليك تذوق كده انك تسمع، بس السماعات تبقى حلوة انك تشغل صوت 3D على السماعات تمام. وبس كده يا شباب، دي كانت نهاية الفيديو. طريقة سهلة جدا يعني، ممكن الفيديو اصلا موصلش دقيقتين. بس كده يا شباب، دي نهاية الفيديو. لو عجبكم متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. نجهز وأعمل لكم شروحات مونتاج كتير الفترة الجاية إن شاء الله، كورسات البريمير وموفافي وفيلم وورا وكامتازيا. أنا هعمل لكم شروحات على البرامج المونتاج كتير على الموبايل برضه تمام. يلا سلام. بس كده يا شباب، دي كانت نهاية الفيديو. وريت لو عجبكم ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا سلام. الله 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 الله.